ها علاش ما خاص غير ولد ولوح، ها علاش خاص اللي قادر يربي شي حاجة يولدها. قادر تربي واحد بارك عليك غير واحد، قادر تربي 10 بسم الله مرحبا. راه ملي كنولدوا واحد وما كنربيوش راه كنلوحوا قنبلة موقوته للمواطنين. ها اللي كيدخل يدير الارهاب، ها اللي كيفرقع راسو، ها اللي كيفرقع بنادم، ها اللي كيصفيها لواحد حياته كاملة هو كيتقاتلوا عليه والديه باش يشوفوا منه شي زرع وزريعه، كيجي هو كيحرمو من مستقبله ومن حياته في لحظة التهور. ولادنا راه ماشي غير وكل وشرب وشري التليفون وخلص سواع ودخل المدرسة، راه الوالدين راهم تهربوا من المسؤولية، تهربوا من المسؤولية ديال ولادهم، بغاو المدرسة كلشي ديروا تربي وتقري، راه ما يمكنش. راه القسم ديال الحكومة فيه 45، راه à peine الاستاذ محال كيعرفهم كاملين، العام كامل هو كيقريهم ما غاديش يعرفهم كاملين، فما بالك باش يعرف قصة كل واحد، وكل واحد غيقدر ينقذو من الضياع. نقذوا ولادكم وما تدسروهمش عليكم، راكم دسرتوا ولادكم اكثر من القياس. راه ولاو الولاد كيتحكموا دابا في الوالدين، ولينا كنقلبوا على الرضا ديال الولاد. ربيو ولادك وجمعوهم من الزناقي، راه كل دعوه خير كياخذوها ولادكم كتاخذوا عليها صدقه جارية طيلة العمر، وكل الله ينعلها سلعه والله ينعل اللي ما رباها كتبقاو كتاخذوا النعله حياتكم كاملين. ربيو وليداتكم الله يرضي عليكم.